السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في nouvelle vidéo. Alors هاد la vidéo هادي تطلبات مني بزاف. الناس كيقولوا لي بغينا crème hydratante، لان مؤخرا كنقترح عليكم يعني الكريمات المرطبه بزاف. المهم قالوا لي البنات اولا سقساوني اولا طلبوني على une crème hydratante en même temps éclaircissante، anti-taches، dépigmentation، وفي نفس الوقت ما تكونش شي حاجة اللي هي غاليه. هادشي كامل غادي نقول لكم، غنقترح عليكم واحد la crème انا ميقنه بزاف منكم ما كيعرفوهاش، لان انا براسي يعني شفتها عند الصديق ديالي اولا هو اللي كيعطيها في les ordonnances médicales ديالو. مهم صديقي اخصائي جلدي دكتور رشيد، يعني كينصح بها الناس وشفت الفعالية ديالها. ومؤخرا غيرت الروتين ديالي، المهم هذه غير شي سيمانه ماشي بزاف. المهم غيرت الروتين ديالي ديال الاعتناء بالبشره ودخلت des produits اللي هما جداد، من بينهم هاد la crème hydratante هادي غادي نقترحها عليكم. غير قبل من كلشي اكيد غادي تخليو ليا like اذا كيعجبكم les vidéos اللي كنزل، تشتركوا معايا في القناه، تشرفوني وتبارطاجيو les vidéos ديالي مع ناس اخرين باش كلشي. فبالنسبه la crème فهي هادي DF crème anti-taches. راه غادي تلقاوني انني كان يعني في الردود على التعاليق كنجاوب بزاف ديال الناس ملي كيقولوا لي بغينا كريم اللي هي مفتحة ومرطبه في نفس الوقت وامنه وفعاله. هذا هو اللي كيهمني، انها تكون يعني كدير الخدمة ديالها او لا كتعطي الفعالية ديالها. فبالنسبه لي ما غاديش تلقاو خير من هذه او لا احسن من هذه. هي نيت اللي دايرة انا دابا حاليا، شي حاجة اللي غزاله واو، عرفتو كتعطي داك l'éclat ديال بحال اللي خارجين من الحمام. بالنسبة للمغربيات، الحمام المغربي. كي قلت لكم، مهم الثمن ديالها كيدير 150 درهم، فيها 50 ml بحال ولا 30 ml بحال l'écran المصغر. مهم 30 ml بالنسبة لي انا بهذاك الثمن يعني شي حاجة اللي زوينه. مهم كتقضي الغرض اولا يعني كدير داك l'effet اللي نتيا بغيتي، يعني كتعطيك داك l'éclat، ديك la bonne mine، واهم من ذلك انها كتحفر على les taches، يعني كتحيد les taches من الداخل. شنو اخر كدير في البارا؟ 100 درهم. اللي مكتوب هنايا في ال conseil d'utilisation انك تخدميها يعني مرة واحدة في الصباح. المهم صباح صباح يعني routine matinal اولا الروتين الصباحي ديالك. بالنسبة ليا انا فما كيمنعش انني نديرها حتى بالليل، المهم الصباح والليل باش هكذا نسرع الفعالية. شي حاجة كي قلت لكم لي غزاله، ما فيهاش شي ريحه اللي هي ما مزياناش، بالعكس فيها واحد الريحة اللي واحد الريحة خفيفة وانيقه. يمكن هذا الشيء كل ما يخص la vidéo ديال اليوم. مهم بما ان البنات بزاف كيطلبوني على une crème anti-taches، المهم هي هذه كي قلت لكم، راه هي هذه DF crème anti-taches، شي حاجة زوينه، جربوها على ضمانتي وجاوبوني في les commentaires.